هلا عم تتحقق العدالة في سوريا، عم يتم قبض على احد سجانين صيدنايا من قبل الادارة الامن العام. هذا الشيء مفرح لكل السوريين، وعم يتم كشف الحقائق اللي كانت طامسينها تحت بين حيطان وجدران مظلمة، تحت التعذيب، تحت القهر والضرب والحبس لمدة سنوات. مات كثير اشخاص من اخوتنا السوريين، كانت عم تنتظرهم امهاتهم انه يتلقوا اي خبر عنهم، ولكن خبر غير له وثيقة. يا جماعة الخير، الله يرحم الشهداء. شيء والله كثير يعني قهر كثير سوريين هذا السجن. هذا الشيء كان عم يستعمل النظام الاسد البائد ليبيدنا نحن بغير طريقه طائفية، طريقه بحق الاجرام اللي كانت عم يعيشوا هذا الناس. هذا الشعب كان عم يعيش حق اجرام بحق الناس، الشعب السوري، من ضرب وتشتيت بالحال، وايضا قصف مدنيين واطفال. هاي كلها ما لها علاقة بالحرب ولا كانت تتدخل باي شيء في الحرب. يا جماعة الخير، الله يرحم الشهداء، والعدالة الحمد لله عم تتحقق، هاي عدالة الهيه، والحمد لله الله نصرنا ورفع راسنا، والله يرحم الشهداء، وعزانا لكل امهات الشهداء اللي ضحت فدها الثورة، فدها هاي سوريا انه تنتصر، تصير رفعه راس كبيرة للناس.